أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا بسم الله إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة إن لك في النهار سبحا
واذكر اسم ربك واذكر اسم ربك واذكر اسم ربك واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما واصبر على